مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. راح اسوي لكم الكفتة. هنا عندي نص كيلو من اللحمة، وهاي البهارات: بابريكا وثوم بودرة وكزبرة، وراح اسجل لكم مقادير بصندوق الوصف. هنا عندي بصلايتين ويا بقدونس فارمتهم وحضرت الطعام، واثنين فصوص من الثوم. وراح نعجن كل زين. هنا عندي 3 ملاعق من الروب الزبادي ونعجن. هاي الكفتة راح تصير كلش هشة، لأن شنو بيها؟ الروبة راح تعطيها هشاشة وطراوة. كورتهن بهالشكل وراح ارتبهن بهذا الصحن البايركس. هسه عندي بابريكا وزيت، راح ادهن الوجه الفوق. هاي راح اخليهن بالفرن، على الفرن على الرف الاوسط مدة 15 دقيقة، ونطلعها ونشوف شلون صار شكلها. وهاي بعد ما طلعت الكفتة مالتنا، ايابا شوفوا الشكل والطراوة والريحة، فد شي. اتمنى تجربونها، ان شاء الله نالت اعجابكم، ومع السلامة.